انا كنت مفكر انها مجرد لعبة اسهم عادية، الهدف منها انك تجيب السهم في النص وبس كده كسبت خلاص. لكن اكتشفت انها لعبة وليها قوانين وفيها بطولات عالمية كمان. تعالوا في الفيديو ده نتعلم مع بعض ايه هي لعبة دارتس. لكن قبل ما نبدأ الفيديو ما تنساش الاشتراك واللايك والشير، ويلا بينا. جبت لعبة دارتس علشان اتعلمها وعلقتها، وبدأت بالاسهم الستة اللي معايا ارمي عليها. المهم انها تيجي قريبة من النص. تمام، انا كده بقيت بعرف العبها وزي الفل. ايه السهولة دي؟ استنى بس، رايح فين؟ اللعبة مش كده خالص. قوانين اللعبة باختصار: ارتفاع الدارتس عن الارض 1.73 متر، وانت بترمي الاسهم تكون على بعد 2.37 متر. اللعبة زيها زي اغلب الالعاب الزوجية بتبقى بين اتنين، وعلشان كده هتلاقي جاي معاها الاسهم بلونين. بعد ما ظبطت الحاجات دي بدأت اتعلم ازاي ارمي الاسهم صح. بحاول اظبط الوقفة وحركة الايد ومسكة السهم وطبعا الثبات. كل الحاجات دي متجمعة مع بعض، لما تعملها صح هتقدر تتحكم في السهم يوصل لأي نقطة من الدارتس بالظبط. مع رمي السهم هتحتاج قوة وفي نفس الوقت ثبات، علشان كده ما تحركش جسمك مع رمي السهم بالطريقة دي. حاول تخلي الجزء ده من الإيد هو اللي يتحكم في الرمي. وطبعا مسكة السهم ليها طرق كتير على حسب راحتك، بس الأفضل إنك تحاول توازن السهم في الإيد علشان يروح في الاتجاه اللي انت محدده. طيب ليه كل الكلام ده؟ زي ما قلنا اللعبة بتبقى تحدي بين شخصين، بيلعبوا جولات، كل واحد بيرمي 3 أسهم وبعدين يحسبوا النقط. المكسب في اللعبة من 501 نقطة، اللي يجمع العدد ده الأول هو اللي بيكسب. لو انت بصيت على الدارتس هتلاحظ انها متقسمة والأرقام فيها مش مترتبة، يعني متوزعة بطريقة عشوائية. طيب بنحسب النقط ازاي؟ لو رميت السهم وجه في المنطقة دي أو دي مثلا هيتحسب ب20 نقطة. كل الأرقام دي بتتحسب بنفس الفكرة، هنا أو هنا بيتحسب الرقم صحيح من غير أي زيادة. وفيها حاجة اسمها دبل وحاجة اسمها تريبل، يعني لو جت هنا هتبقى 40 نقطة، ولو جت هنا هتتحسب 60. هنا دبل ال20 يعني 40، وهنا تريبل ال20 يعني 60. كل اللي قلناه ده بينطبق على كل الأرقام دي زي ما قلنا. يعني ال3 مثلا هنا هتبقى 3، وهنا برضو 3، وهنا دبل ال3 يعني 6، وهنا تريبل ال3 يعني 9. طيب الاختلاف الوحيد عن الكلام اللي قلناه ده هي الدايرة اللي في النص. الدايرة الخضراء دي لو السهم جه فيها بتتحسب ب25 نقطة، والدايرة الحمراء الصغيرة دي بتتحسب ب50 نقطة. لعبة الدارتس لعبة سهلة وممتعة، لكن محتاجة تدريب جامد علشان توصل لمرحلة الاحتراف. لكن في الطبيعي هي لعبة مسلية وفيها منافسة وتحدي، واللعبة منتشرة على مستوى العالم وفيها بطولات عالمية. رمية السهم في النقطة اللي انت عايزها بالظبط هو أصعب تحدي، والفرق بين النقطة وال20 نقطة فرق بسيط، علشان كده محتاجة تركيز. وطبعا السهم لو طلع بره الدايرة دي مش هيتحسب. اتمرنت على الحركة دي كتير، وهي ان احاول احرك الجزء ده بس وانا برمي السهم، بيفرق جدا في الثبات. وحاول في الاول تمسك ايدك لحد ما تتعود، بعد كده حاول تحدد جزء من الدارتس او اتجاه، ويبقى ده هدفك ان السهم يجي في الجزء ده. وانا هنا بقول جزء مش نقطة، يعني هتقول مثلا هتجيبها في الربع اليمين فوق، وتتدرب على كده لحد ما تتمكن، وهكذا في اي اتجاه انت تحدده بمزاجك. بعد كده ممكن تصعب التحدي شوية وتحدد 3 أرقام مثلا، وتفضل تعمل كده لحد ما تحس انك بمجرد ما تحدد نقطة تقدر تجيبها بسهولة. في اللعبة لازم علشان تكسب آخر نقطة لازم تبقى دبل، ولازم الرقم يبقى بالظبط. يعني مثلا انت جبت 481 نقطة، محتاج ان انت تجيبها في دبل ال10 علشان تكسب، او تجيب واحدة في ال10 وواحدة في دبل ال5. المهم المجموع يكون 20 نقطة علشان تكمل ال501 وتنهي بدبل. ولو جبت نقط زيادة في آخر لعبة ما بتتحسبش، وتلعب تاني في دورك لو اللي قدامك ما كسبش. في كل أسبوع بتعلم حاجة جديدة واشارك معاكم التجربة هنا. لو حابب تشوف فيديوهات أكتر اشترك في القناة واعمل لايك للفيديو. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. سلام، أشوفكم الفيديو الجاي.